السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيان؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. اختي خارجه دابا تنقول ندير مع البنات فيديو المغرب. الصراحة كلشي على البيجامه تاع المغرب اختي. المهم غدا خارجه، كنت لقيت في الانترنت واحد البيسات البنات بحال تكيشطات. ملي عيطت لمولاهم لقيتوها هنا حدايا، قال لي اجي تشوفيهم. دابا غدا نمشي نشوفهم. الشعا تاع البول، غدا نمشي نشوفهم وغدا نشاركهم معاكم. بقاو معنا ما تمشيو فين. كل نهار ونهار وكل ساعه. ها انت اختي، شوفي واحد الشفاره شنو كيدير، شوفي واحد الشفاره شنو كيدير. اش كدير ميراج؟ حليب. ويلي ويلي ويلي، شرب ليا الحليب، باغا ندير به كرواسه شربوا ليا. علاش اخويا شربت ليا الحليب؟ باغا ندير به كرواسه. زوين حليب، زوين. زوين الحليب. بيت. باش زوين. ما نديروش كرواسه؟ لا. لا، حيدي هذيك غتوحل ليك. رديت البنات خدامين طوايجين. ها انت اختي راه راد الطوايجين مع نخرج دابا. رديتو بكري، قلت باش يجوا يلقاوه طيب. شتي انا اختي صالحه صالحه. نشوفوا بعدا الجو كي داير برا. شوفوا مع كاين البرد برا والشتا قبيلة، وهنايا كيولي يعرق. ها نتوما الجو البنات، اوه كاين البرد، كاين البرد وكاينه حتى الشتا. كاين البرد. عرفتي البنات، انا من نهار الحد والله ما خرج. ملي كيبان لي الجو هكا ما كنحملش نخرج. ايوا اليوم قلنا زعما كنا نخرجوا، ما عرفتش والله ما عرفت، راني تكبطت وما عرفتش اش ندير. على زهري كي داير. سمعوا الكلب كيعاود شوية كيقول يا. شوف اختي، شوف شوف شوف، غنخرجوا اختي ليليها ليها. بنات البرد والشتا رقيقه، وهذا اختي قال لك من البيكاله خلق، قال لك ضروري بنخرج بالبيكاله. عرفتي راه كاين واحد الكز راه ما تقدريش تخرجي يدك من الجيب. هو قال لك بغا البيكاله، يلا سير، باغي الكز، يلا سير. ترى واحد الكز واحد الكز واحد الكز ما يعلم به الا الله. الصراحة غتبان لكم ها بنادم مكبط بورش ومكمش، غتعرفوا راه فيه الكز. الله زيد الله يمك تتكرم. لا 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 لا، ماشي تاع التصوير. هنا البنات ما كملتش معكم الفيديو اختي، حيتاش واحد الكز ما يمكنش وحق الله العظيم. لا البيكاله هزينا لولدي باش جينا هازينا، عرفتي واحد الكز ما يمكنش البنات. توصلنا عنده هنايا صافي. هنايا كنشوف البنات عنده داكشي زوين، ولكن هادشي عندنا في المغرب. انا باغا ناخذ شي حاجة للجملة ونصيفطها للمغرب هكا. انا راه مدمن على البيع والشراء البنات، اي حاجة، بيجامات، هادشي العبايات، هادشي تاع بحال هكا قفيطنات. ولكن هادشي راكم عارفين المغرب هادشي راه موجود فيه. قلت بلا ما ندي داكشي ويبقى ليا، كاينين شي حاجة ما كاينش في المغرب الصراحة. داك واحد سميتو هو نبينو ليكم واحد اللبيسات عندو زوينين الصراحة، وراهم ليا في التليفون واعرين. الحاجات كتكون ملبوسه يعني ماشي على المانكي، تكون ملبوسه لابسه شي بنت وداكشي. ورانا فيديوهات في هنايا زوينين الصراحة، كاينين شي حوايج زوينين وكاينين شي حوايج اللي عندنا في المغرب. هما قال لي عافاك تجيبي لينا شي جلابه من المغرب، وحنا الجلابه اللي عندكم زوينة في المغرب وحنا نحطوا عليها، نبقاو نخيطوا عليها زعما. كاين وصافي. كاينين هنا عنده شي حاجة زوينة البنات. هذه اللي بالكم دابا هازه الكسوة هكا، عرفتي واعرة في لبسها. دابا ما غاداش تبان لكم، ولكن انا شفتها في التليفون في بيسي عنده ملبوسه واعرة. كاينه هذه البنات حتى هي زوينة، ولكن هاد المبره عندنا حنا ما تلبسش، كتلبس في وقت البرد ماشي في الصيف. انا كنقلب على شي حاجة اللي تمشي في الصيف. عنده هاد الصواريه يعني عيد ميلاد، هنا كيلبسوها حتى في العراس كيلبسوها. هادشي اللي كاين. المهم انا كنقلب البنات على شي حاجة تاع الجمله، اللي بغى la robe تاع العرسان، اللي بغى شي حاجه. انا la robe تاع العروس راه كنبيعها دابا نيت كنبيعها. اللي بغى شي حاجة راه كنحطها دائما في تيك توك، كنحط في سميتو في انستغرام كنحط. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا. التيك توك راه عندي فيه النمره، اليوتيوب ما حاطش فيه النمره. المهم اللي بغى شي حاجة يخلي غير تعليق. la robe ات، بيجامات، بانطوفات اللي كاينين دابا، كلشي البنات كلشي. نوريكم الموديلات تاع البانطوفات اللي كنجيب، راه بقات فيهم غير شي حاجة قليله، وقيلا بقات فيهم غير وحده ولا جوج، بعتهم جوج série ات ولا مع ثلاثة تباعوا ليا. المهم هادشي البنات كيبان لنا زوين الصراحه، ولكن حنايا في المغرب عندنا هادشي موجود. انا كنسحب لي شي حاجة بدله، شي حاجة زعما كاين ما كايناش في المغرب. هادشي هما حنا هادشي اللي كيخيطوه هما لبسناه حنا عام كحو رقدو. كيقول لي هذه راه تمشي لك في المغرب، كنقول ليه هذه راه كانت عندنا ساله موديله، دخل الجديد بحال هاد القفاطن امتى كانوا عندنا. ويلي يعني داكشي كامل اللي شفت شي كساوي عنده، قالوا لي غيدخلوا السيمانة الجاية واعرين البنات، خفيفين تاع الصيف تاع العراس، ما تمليش، ما قال لابست كشيطه الجرجر ثقيلة ولا حتى شي حاجة، يعني ما كتمليهاش، كسوه خفيفة. دابا نوري لك ديال الشيفون، كيقول لي هما داك الثوب الخفيف شيفون. دابا نوريها لكم، راه وقيلا شاد على في هذا الفيديو هذا. اختي وراني هذا القفطان، هو راه عنده شي حاجة هذا القفطان، كيقول لي القفطان على مزيان. قلت له خويا راه عندنا هادشي في المغرب موجود، قلت لي حنا راه هو زوين الصراحة، ولكن قلت لي حنا عندنا هادشي تبارك الله، عندنا كيخدموه تمايا بزاف، حنا اللي معروفين بالقفطان والجلابه، يعني هما راه غير هزوا علينا. انا ما جابنيش هاد القفطان وهاد الشيء، انا جابوني شي كساوي شفتو عنده في التيك توك، وملي صيفط لي قال لي اجي شوفي مساعه، ملي جيت لقيتو ما جايبهمش، قال لي حتى السيمانة هذا فاش غيجيو. هما عندو الصراحة كيشطات زوينين طالعين هكا اللي كيلبسوهم السوريين وكيلبسوهم مثلا الاتراك، ما كيلبسوش هاد الشيء بزاف. يتمشى لي، يعني يتمشى لي مع ديالهم، مع هو سوري كاع عارف تركيا، يعني عندهم هاد تركيا يلبسوهم ديالهم. اما بالنسبة للاتراك راه ما كيلبسوهمش. هو عنده شي موديلات زوين الصراحة. هاد الكحله اللي كتبان لكم فن، عجباتني انا، عرفتي كيجي style ديالها من تحت عريض واعرة. المهم كيخيط هنايا. ايوا هادشي اللي البنات اللي كيسولوني على هاد البانطوفات يلا خارجين، راه كاينين حتى في المغرب، كاينين قلال عند شي ناس قلال الصراحة اللي كيجيبوا السلعة زوينة هما اللي عندهم. وهادو البنات هادو صيفطت منهم للمغرب جوج série ات، وبعت انا هنا جوج série ات، يعني بقى ليا واحد من هاد ال série 39 وبقات ليا 40 البنات من هادو، يعني كلهم بعتهم. هادشي اللي بقى ليا هنايا. المهم تا هما كندير فيهم الجمله، اللي بغى الجملة، اللي بغى الوحده، اللي بغى اي حاجة راني كنديرهم تا هما جمله. اللي بغى شي حاجة راه كنبيع ليها البنات. شوف فين طير ليا ال pochette ات. ميرا جرب pochette. ما ما باش. ماما. شوف بالون بالون بالون. شوفي حنا اختي تالين داخله البيكالا، داخله الصال. هادشي اللي كاين البنات، هذا هما اللي بقاو عندي صافي، يعني كملت السلعه.